هلا هلا ولا قول تنبش، هلا بوجه الفرفش، هلا ولا قول تنبش، هلا بوجه الفرفش، هلا ولا قول تنبش، هلا بوجه الفرفش. حساني بس قول بلي فيك خير والدليل وحسن. علي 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 علي، يا اهلا وسهلا، سلم على متابعينا. 10 165 متابعين انور، شلونكم؟ شو اخباركم؟ 10 165. اي على مود يصير شد بال 50 اهدها. حساني اجاني قال لي اريدك تاخذني للحلاق، اريد اسوي نفس شواربك. سويت له نفس شواربي. مشكور حبيبي. اضحكيت. حساني صرنا نفس الشوارب. شوفوا هاي شنو هذا المنتج اللي يستخدمه حسان. راح نسوي لكم الزيت اللي يخلي حسان بشواربه. والله عليك واحد. شو دياته ايش قد حلوة. خذ لك تستاهل. يا بعد حيل خبض والله التحسن. حلوة رحت لك يا بعد عمري. هواي رسمي، شو بدك ابن عمي؟ والله بدي امريه تعبل بيه. بنات اللي جاي يشوفون السناب الانستا، نريد الناشد، نريد زوجة الحساني. والله قاعد بالضيم اريد امريه تعبل بيه. بالضيم الزلمة. شوارب مخليك تردم بعد. شنو هاي ضحكتك؟ انا لا لا يلا سلام. اركب عليها، اركب عليها. لا شنو شنو شنو. صاحبك بوسه بوسه. سلم علي الفاسد بيدك، ها يلا سلم، يلا يلا. واخيرا صالحني. وصف الفويسد هاي العادة تقول اخو الزلمة. الفويسد. انا اسمه فويسد. استغربوا. يلا يلا خل نطق لهم صورة. يلا باي. قل حساني، قل له عمو انت بقد ابني. لو متزوج ابني بقده والله. بعرف تعال. يلا يا يمه وين صار الاكل؟ صراحة انت وكريم ايه؟ تجون شهيتكم تنفتح يمي. مالين كم وجبة هاي؟ يا وجبة هاي. هاي السادسة يمه، غير مالين الاكل برا. والله العظيم فدوى لنفسيتك. صراحة تسع ياكلون اكل. اكل. معزبة الكثيرين. كل ما نقعد هاي معزبة يمه اريد كوب حليب على هاي الكبابية. تدري بي يحب الاندومي. والله العظيم. تشرب حليب ولا ما تشرب انت؟ انا هنا تنفتح نفسي على كل شيء. يمه حليب حليب شاي ثلاثة يرحم والديك. هاي متحن شخصيتي نار يخابرني. هاي متحن شخصيتك حفيظ. راح اسوي نفسها. راح اسوي علي دعوة بالامن الوطني. شنو حجت منتحل شخصيتي؟ راح اسوي عليك دعوة. السلام عليكم. طبعا مثل ما وعدتكم قلت لكم المنتج اذا جاب نتيجة، المنتج اذا جاب نتيجة راح انشره لكم. هذا المنتج شوفوا بعينكم الكثافة. صار لك كم يوم تستخدمه؟ والله من قبل شوي. هذا اول شو اسمه منتجك؟ اول استعمال وهاي النتيجة. شو اسمه المنتج؟ القفاص من يسوي اعلان. هذا المنتج طبعا اذا تردونه نشره اكتبوا لي بالتعليقات. شو اسمه المنتج؟ ما اريد احرق نفسي. اسمه خلوله. زين هاي الحواجب هن بلا زين يطلع شامي يطلع شام. شو يطلع؟ انت مجرد تحكي ويا المنتج تخليه تقول له شامي يطلع لك شامي. يا هي؟ شو تريد؟ احد اعمدة العراق ابو شاهين، حي الله ابو شاهين. ابو شاهين سالفة من سوالفك الحلوة. ابو شاهين بس مسوي قص وحده. ابو شاهين وحده من سوالفك ابو شاهين. يعني نسميها احنا مخفية. 130. مال 130. ايه. يا علي. اكو صورة مالت شو اسمه عاد المخفية انا مسويها مرة. والله انا ما بكذب، انا ما اكذب. لا ما ما اكذب. وابد ولا تكذب. حجي يدورون علي. اي انا باكر. كلمنا وقلت لك يوم 35 نفر. تو قلت 105. تو قلت 105. حجي ما يكذبون. شنو الجمال؟ ايش طالع اليوم؟ شنو عم ال style هذا يخبل عليه؟ اهم شيء هاي شو شنب. شو مسوي انت؟ شو مسوي؟ سويت هاي سكسوسه. شنو؟ هاي سكسوسه. سكسوسه. هاي سكسوسه ايش بيك؟ سكسوكه. سكسوكه. شيء ما اعرف. بالله قول سكسوكه. سكسوكي. ايه قول سكسوكه. روح عمي تطلع كلمة غير. طيب شنو استخدمت لوجهك وهيك طلعت بساعة لحيتك وحواجبك؟ منتج. شنو من منتج هذا؟ منتج اذا استمرت النتيجة على هذا الشكل راح نشره. راح نشر المنتج؟ حتى يصعد حتى الجسم. بالله ارجع شوي خش ما شاء الله. حتى جسمك طالع. شوف كريم، شوف كريم يريد يطب القطر باع. يلا وينه؟ اللهم صل على محمد وآله. اهلا استاذ كريم، نورت قطر، نورت الدوحة حبيبي، نورت قطر. شنو؟ والله اللي يندق بالمنتخب. انا على الوالد والدي. اللي يندق بالمنتخب الوطني وحق الله جايكم. بس اعصابك كريم. اهلا وسهلا، زارتنا البركة حسون. لا يا حبيبي قصرنا يا ها. ايه قالك وشفيتك اهم شيء. ايش طول حساني ان شاء الله تروح وتوصل بالسلامة يا حبيبي كل الهلا.